ياهو عندي بعد ياهو. دائما عندهم تاخر بيت ابو صبريه، ليجون ياخذون الطحينات حتى افتك من عندهم، اروح عندي مراجعه للطبيب. السلام عليكم ابو شكريه. وعلي هلا بسعده، يا هلا مرحبا. عم ابو شكريه، شنو القصة؟ اشو ناقصه الحصة؟ شلونك عمو ابو شكريه؟ هلا بعد عمي، بعد طوايف هلي. ايه وكيلي من ورا الطوفه وشفته، غمز لي بحاجبه وعض لي بشفته. اهلا وسهلا بيك يا الجند غايب، من اجى الطحين الزين جني الحبايب. اقول لك وبعدين انت شلون تقول الحصة ناقصه؟ شنو ابويا انا اسرفها الحصة يا بلعه، هي جاية ناقصه الحصة، وين انا بايقها قل لي؟ عمو ماما تسلم عليك تقول لك ما عندك لا مندوزي؟ ايه مندوزي، دوزي من يمي دوزي، لازهق واشق قدومي للحمر. ايش لك؟ شوي انضبط، شو هالسوالف هاي مالتك تعبانة ما تستحي؟ الضحك بلا سبب من قلة الأدب. لا عاب حلقك هذا الزين، الضحك بلا سبب من قلة الأدب. وبعدين انت تريد حصة مالتك؟ يلا امشي. اريد الحصة؟ اخذ التايت والشكر. بس التايت والشكر؟ ايه. شو اسوي بيه؟ اخبطهن اسوي شاي بالبوسه؟ ايش؟ ابو الوقف. ايش جاي ضحك كنت انا؟ لا شو ناخذ الناقصات؟ لا ومر علي العصر اعطيك الطحينات. اي الله يبشرك. ها؟ حتى البخ الغرفة ما دام طحين ببراده وشيلمان وحديد. براده؟ اي ما تعرف شنو براده؟ لا. براده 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 براد، بس طحينك يا هواي بي براده. عيد كم عربه، عيد كم عربه، ذاك الدار مفتوح ذيك الوزارة. شنو؟ قبلك؟ ما دام الطريق مفتوح. قبلك؟ انضبط شوي. الله يساعدك عمو. بلكي تعطيني كارت ابو العشرة. ما عندي. عمو ابو العشرين. ما عندي. زين لعد شو عندك؟ عندي عيار ابو الخمس كيلوات، افرغه براسك هسه؟ على كيفك على كيفك عمو ابو شكري. ايه ولو ما طحينه كله براده، على كيفك ايش دعوه؟ زين عمو لعد انطيني مصاصه وعلج بوبي. ايش بوبي؟ اخذ بوبي مالك هذا وروح العب لي غاد، امشي يلا امشي ابو ثرب. مساء الخير ابو شكريه. مساء النور، اهلا شيماء. العفو انت ابو شكريه؟ لا العفو، بس هم جوارينا وحايط على بيت، بس قسمه ربك من ينطي بشر. اي انا طنطل قاعد هنا؟ لا العفو، بس لازم واحد يدردش. يدردش؟ ها انت هواية تنطنط سودد، هواية تنطنط والله العظيم، هواية تنطنط. اقول لك هذا ما مصدق وكيل مال طحين. لا عاب حلقك عمي، لعد لو صاير وكيل مال وزارة. شلون؟ عندي سؤال. سؤال شنو؟ امشي امشي يلا. عابة الشكول. عمو. عمو. احنا هم نمشي؟ لا يا بعد قلبي، انتم في الغلب وجوهكم صفر وطحينكم صفر، بس انتم انا وياكم والدنيا طويلة.